Bonjour, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah اليوم غادي نكملوا لو كور ديالنا ديال لا شيمي اورغانيك بالنسبه للطلبه ديال اس ام سي 4. وصلنا لا بارتي ديال لي زالوجينور دالكيل. اليوم غنشوفوا شنو هما لي زالوجينور دالكيل اي لا كلاسيفيكاسيون ديالهم، يعني لي تيب اللي كنلقاو اي لا رياكتيفيتي. الوغ نبداو على بركه الله. غادي نشوفوا شنو هما لي زالوجينور دالكيل. يعني c'est quoi un halogénure d'alkyle? C'est le remplacement d'un ou plusieurs atomes d'hydrogène d'un alkane par un halogène. Ça veut dire يعني كي يكون عندي واحد الالكان كنحيد منه واحد الاتوم ديال الهيدروجين وكنديرو بلاصتها ان اتوم دالوجين. داكوغ، غنشوفوا ليكزامبل ديالنا باش نفهمو مزيان. عندنا هنا واحد ليطان، هاد الالكان ديالنا درنا له لاطاك بالكلور. اشنو غيوقع؟ قلنا هنا في لا ديفينيسيون قلنا هو لو رومبلاسمون دان او بليزيور اتوم ديدروجين دان الكان. يعني هاد الالكان هذا ناخذوا واحد الهيدروجين ونديروا لو رومبلاسمون بواحد لالوجين. دونك هنا درنا لاطاك ب CL2. هذا ديالوجين. كما كتعرفوا لي زالوجين اللي كنخدموا بهم في الكور عندنا 4 كيركز عليهم بروف اللي هما الفليور اي لو كلور البروم اي اليود. Le fluor et le chlore ce sont des composés gazeux. هادوك تيكونوا à l'état gazeuse. هاد le brome تيكون solide. Non, pardon, le brome تيكون liquide واليود تيكون solide. دونك دابا خدمنا بلو كلور. دونك هنا عندنا 2 مول ديال هاد الديالوجين هذا. واحد لاطوم غتاتاكي هاد الكربون هذا غتولي عندي CH3 CH2Cl بلس الHCl. الH اللي غيمشي من هنا غتاخدو هاد لا موليكول اللي بقات. دونك عندي الايثان كيتحول لكلورور ديتيل او بيان كلورو ايثان. هادي لا نومونكلاتور ديالو. دابا هنا شفنا ليكزامبل. هنا في لو كا جينيرال تيكون عندنا واحد الالكان لي لا كونفيغوراسيون ديالو RH كنديروا لاطاك بواحد الاكس2 ديالوجين كيولي RH بلس HX. هذيك HX تكون في لو ميليو. داكوغ، كيكون سميتو الكان من بعد كتولي ابري لا رياكسيون كتولي الوجينور دالكيل. بحال هنا كلورور ديتيل. داكوغ، او بيان الوجينو الكان كلورو ايثان. داكوغ، المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هاد البروميير بارتي اللي هي لا ديفينيسيون. كيكون عندي واحد الالكان تنحيد له الاش وتندير بلاصتو الوجين. صافي، هذا هو الالوجينور دالكيل. دابا غادي نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون ديالو. هاد الالوجينور هذا عندنا 3 تيب. هذا هو الالوجينور ديالي. كيكون الكربون داير ليزون مع الالوجين وعنده 3 زالكيل وحدين اخرين. كنمشيو نشوفوا هاد الكربون هذا اللي داير لا ليزون مع الالوجين. كنشوفوا هاد الكربون هذا شحال فيه من الكيل. الا كان فيه واحد الالكيل هنايا وهاد لي زاتوم اللي بقاو ديال الهيدروجين هذاك تيتسمى بريمير. الا كان فيه دو الكيل وهاد الاتوم اللي بقى ديال الهيدروجين تيتسمى سكوندير. الا كان فيه 3 زالكيل وما كانش فيه الهيدروجين هذاك تيرسيير. داكوغ، يعني كتمشيو للكربون اللي داير لا ليزون مع الالوجين كتشوفوا شحال فيه من الكيل. الا فيه واحد كيتسمى بريمير، فيه جوج كيتسمى سكوندير، فيه 3 كيتسمى تيرسيير. علاش خاصكم تعرفوا لا كلاسيفيكاسيون ديال هذا الشيء؟ حيت الا عرفتي لا كلاسيفيكاسيون ديالو غتعرف اش من رياكسيون غادي تطبق عليه. غتعرف اش الرياكسيون SN1 اولا ال SN2. الا كان تيرسيير كتفافوريزا ال SN1. الا كان بريمير تنخدموه بال SN2. وخاصكم ترجعوا لا فيديو من قبل اللي كنا درنا شرحنا فيها ال SN1 وال SN2. قلنا هذه كتكون لونت وفيها 2 زيتاب، وحده كتفورما فيها الكربوكاتيون والاخرى تيكون لاطاك بنيوكليوفيل. هذه كتكون فيها اون سول ايتاب اتاك ديبار او ميم طون.
داكوغ، رجعوا لا فيديو من قبل باش تعرفوا هادو شنو كيعنيو، باش تعرفوا كيفاش غتخدموا بهم. الوغ قلنا بالنسبه للكلاسيفيكاسيون كنديروها باش نعرفوا اش من اتاك غادي نديرو باش تسهل علينا. الا كان تيغسيغ ديريكت كنديرو الاس ان 1، الا كان بريمير كنديرو الاس ان 2. داكوغ، وباش تعرفوا كيفاش غادي ديروا لا نومنكلاتور ديالو واش بريمير ولا سكوندير ولا تيغسيغ، كتجيو تشوفوا هاد الكربون هذا شحال فيه من الكيل. الا فيه واحد راه بريمير، فيه جوج سكوندير، فيه ثلاثه تيغسيغ. داكوغ، هاد لا بارتي دابا كنظن راها مفهومه. غنجيو دابا للرياكتيفيتي ديالو. بالنسبه لهاد الرياكتيفيتي ديال لي زالوجينور دالكيل كتكون اون فونكسيون دو فاكتور كيتحكموا فيها دو فاكتور، اللي هي الاول البولاريزاسيون دو لا ليزون سي اكس، والثاني هو بولاريزابيليتي. الوغ غنشوفوا لا بولاريزاسيون ديال ليزون سي اكس. اش كنعنيو بالبولاريزاسيون؟ البولاريزاسيون هي كنشوفوا هاد لا ليزون هادي سي اكس، كنشوفوا هاد اكس شنو هو، واش فليور او لا كلور او لا بروم او لا اليود. داكوغ، الا كان الفليور هذا الالكترونيغاتيفيتي ديالو كبيره. داكوغ، الالكترونيغاتيفيتي ديال هاد الفليور هي الكبيره. هاد الكلور، هاد لو بروم، هاد اليود. يعني الا كان هاد الكومبوزي ديالي، ريغاردي بيان، الا كان هاد الكومبوزي ديالي الالكترونيغاتيفيتي ديال هاد لاطوم كبيره، هاد لا ليزون هادي تكون صعيبه باش تكاسا. صعيبه هاد لا ريبتور هادي او هاد الكاسور تكون صعيبه، كتبقى هاد ليزون هادي كتبقى. دونك هذا موان رياكتيف. داكوغ، كيجي يكون الفليور هاد لو كلور هاد لو بروم هاد الاي، هذا هو اللي غيكون بلو رياكتيف. اشنا هي لا رياكتيفيتي ديال هاد السي اكس؟ صافي دي غادي نقطعوا هاد لا ليزون هادي باش نفورمي انا الكربوكاتيون ديالي باش نخدم بالاس ان او الاس ان 2. داكوغ، يعني كتجيو تشوفوا هنا الالكترونيغاتيفيتي ديال الفليور هي اللي كتكون فورت. عاده كنمشيو فيغ اليود. داكوغ، يعني كنجي لهاد هاد لا ليزون هادي كنشوف اشنو عندي هنايا. الا كان عندي الفليور عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره، يعني راه صعيبه نكاسي هاد لا ليزون هادي. هذا كيبقى شاد في الكربون ديالو، صعيبه تقطع هاد لا ليزون وصعيب نفورمي الكربوكاتيون ديالي، حيت الا مشات هاد لا ليزون هادي هذا غيولي بلس، غيولي هذا كربوكاتيون. داكوغ، هاد لا ليزون تكون صعيبه تحيد، دونك هذا غيكون موان رياكتيف، ما غاديش يتغياجا دغيا. هذا يكون موان رياكتيف كو هذا. هذا اللي كان عندي في الميليو هذا دغيا غيتفورما ليا الكربوكاتيون، ندير له الاس ان او الاس ان 2 ونلقى على حسب شنو غنلقى، واش السين ولا شنو، على حسب لو ميكانيزم اللي عندنا. داكوغ، دونك كما قلنا في الرياكتيفيتي ديال لي زالوجينيور تاع الكيل غادي تركزوا اول حاجه قلنا البولاريزاسيون اللي هي الالكترونيغاتيفيتي. كنشوفوا الالكترونيغاتيفيتي ديال هاد لاطوم هادي ديالنا، باش ما كانت عندها الكترونيغاتيفيتي كبيره تيكون موان رياكتيف. داكوغ، تتكون صعيبه باش تقطع هاد لا ليزون هادي. غنشوفوا الفاكتور نيميرو 2 اللي هي بولاريزابيليتي. اش كتعني البولاريزابيليتي؟ هو تيكون الفوليوم اولا لا طاي ديال لاطوم. كما كتشوفوا هنايا كما رسمت لكم هاد لي زاتوم، عندنا الفليور صغيره بالنسبه للمقارنه مع اليود. عندنا الفليور، هاد لو كلور، هاد لو بروم، هاد اليود. داكوغ، باش ما كانت لاطوم عندها لا طاي اولا الفوليوم كبير دغيا كتغياجا، دغيا كتقطع هاد لا ليزون هادي. باغ اكزومبل عندنا هنا عطيتكم مثلا جوج ديال لي زيكزامبل. هنا عندي هاد الموليكول وهنا عندي هاد لا موليكول، هادي فيها اليود هادي فيها البروم. هنا هي اللي غتفورمي ليا هي الاولى الكربوكاتيون. فكروا مزيان، قلنا اللي عندها الفوليوم كبير كتكون سهله باش تقطع ليها هاد لا ليزون هادي. دونك هذا ساهل باش يفورمي ليا الكربوكاتيون على هذا. دونك في الكلاسيفيكاسيون كتكون هذا هو الاول، هو البلو رياكتيف، عاد لو بروم، عاد لو كلور، عاد لو فليور. داكوغ، دونك كما قلنا le premier facteur هي البولاريزاسيون و لو دوزيام هي البولاريزابيليتي. بولاريزابيليتي هي الفوليوم اولا لا طاي ديال لاطوم. باش ما كانت لاطوم لا طاي ديالها كبيره دغيا كتقطع هاد لا ليزون هادي وكيتفورما عندي لو كاربوكاتيون. داكوغ، دونك هذا هو اللي غيدير ليا لا رياكسيون قبل من هذا.
غيكون هاد اليود عاد لو بروم عاد لو كلور عاد لو فليور. داكوغ. الا كانت عندي هاد الموليكول هادي مع هاد لا موليكول نحيد البروم وندير بلاصتو الفليور، هادي هي الاولى غادي دير لا رياكتيفيتي، هادي الاولى غتغياجا. دونك عندنا البولاريزاسيون، الا تزادت لا بولاريزاسيون كتنقص البولاريزابيليتي. داكوغ. هادو عندهم دي سونس اوبوزي. الوغ هادشي اللي عندنا في هاد لا فيديو ديال اليوم، نتمنى تكونوا فهمتوها. هادشي اللي كاين في لا لوجينيغ دالكيل. منين تساليو لا فيديو غتمشيو للاس ان 1 الفيديو اللي مشروح فيها الاس ان 1 والاس ان 2 باش تفهموا شنو درنا هنايا. داكوغ. وبالنسبه لهاد الرياكتيفيتي عقلوا عليها مزيان، حيتاش كتكون هي اللي كتعاونك باش تعرف الموليكول اللي غادي اولا الكومبوزي اللي غيتغياجا هو لو بروميير. حيت ديما كتكون اون كومباريزون، يقدر يعطيكم جوج يقول لك اين هو اللي غادي يتغياجا. دونك على حساب الالكترونيغاتيفيتي ديالو على حساب لا طاي اي لو فوليوم ديال لاطوم. داكوغ. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي هادي، وعاودوا راجعوها مزيان، خدموا ديروا ورقه وستيلو خدموها مزيان باش تشوفوا واش عقلتي عليها وفهمتيها مزيان اولا باقي عندكم شي صعوبه. وإلا كانت شي حاجه ما مفهوماش خليوها ليا في لي كومونتير، وان شاء الله نعاودوا نخدموها ونعاود نشرحها بشي طريقه واحده اخرى تكون بسيطه اكثر ان شاء الله. ميرسي، بون كوراج.